والله هيلاقوه وهيرجعلي. منك لله يا محمد، منك لله. خلفت الناس كلها وحكمت وخدت عندك. كان ليه؟ كان ليه؟ هو في عيال بتتربى مع رجالة أو غار. وهو جده هيسيبه؟ والله جده ليرجعه تاني. جده؟ جده مين يا أختي؟ ما خلاص من ساعة ما تجوز وصغر نفسه فاضي العيال. ما خلاص يا كاملة خلاص. وانت، انت ضيعت ولدي يا ولد الفجرية. انا هموتك. ملوش ذنب يا منادها. ملوش ذنب؟ امال مين اللي له ذنب يا كاملة؟ انتوا هتجننوني؟ حد يقول لي مين اللي له ذنب يا خال؟ مين اللي له ذنب؟ قولوه لي. عايزين مني ايه؟ تطلع الرصاصة اللي جواي. طفي الحريق اللي فيه. بعد عنك. غرو غرو حموت حموت كلكم حموت كلكم. ما خلاص هي موتة واحدة يا بدر. هي موتة واحدة. سلامتك يا مراجيب. اشرب المية. صلى على النبي. ده انت شكلي غلبانة جاش وعيانة. اموته واحرق قلبه عليها. توجع قلبك كدي. روح مهران يا محمد. ايه يا مرجد؟ وعتتعش ليه؟ تعبانة تعبانة يا ولدي. سلامتك. مفيش دواء تاخديه اسقيكي؟ سيب الواد يا بدر. موتيه زي ما موتينا. هموتكم كلكم. غرو كلكم. بعيدهم عني يا ولدي. ايه ايه؟ عايزين ايه؟ ابو بنوره يا حاج. ابو بنوره مات خلاص. ايوه مات، بس عفاريته ما ماتوش. مش فاهم كلامك. الطوب والحجاره كل شويه نازلين من بيت ابو بنوره على دماغنا يا حاج. تلاقيه عيل صغير بيخوفكم. مين هيخش المكان ده غير عفريت؟ مفيش عفاريت، روحوا. يعني ايه يا حاج؟ يعني اطمن خلاص. مفيش طوب تاني هينزل فوق راسه. روح. أسأل الله العظيم يشفيكي. عملوها فيكي؟ طلعوكي وانتي عروسة؟ يا ما محدش عمل لي حاجة. ما بينها بنت زينب ما عمرتش. يا ما حرام عليكي، أنا مش ناقصة. اتحجج بالواد عشان يسيبه. أنا اللي غلطانة. ايه؟ انتي غفير ولا مرته؟ برضو أنا اللي غلطانة. مش مكتوب لك الفرحة يا فرحة. ايه اللي جابك دلوقتي؟ جا
جاي اشوف اخر جنانك ايه؟ تمالك ومالي، عايزاه مني ملكي. بقى هي دي اخرتها؟ ده انا مطلعك من قلب الموت بايدي عشان تعمل اللي على مزاجك واللي على مزاجي انا. انا ما اعملش اللي على مزاج غيره ابدا. وان كان على الفلوس اللي صرفتها على الوكل والشرب والعلاج، ذهبي قاعد ارميهولك على الجسم. يا ابوي على غرور البني ادم وروحك اللي كانت حتروح ملهاش تمام. روحي بيد اللي خلق، لا بيدي ولا بيدك. ما قلناش حاجة، بس برضو الفضل ما يتنكرش. عايز الواد يرجع يا بدرة، يدوني باسم وياخدوه. ما اتفقناش على كده، وطي حسك عشان الواد نايم. ما فيش اتفاق لك عندي. هي مصلحة مع الراجل دلوك، وانت اللي حتبوظيها. حبيته دلوك الميت ابو ذكري؟ انا عمري ما حبيته، لكن المصلحة الدور ده كبيرة. روح لمرتك وعيالك، راسي وجعان يا ابو ذكري. والدواء اللي اشتريتهولك بفلوسي راح فين؟ مش عايز ادواك. طب هات الواد، اقول لقيته تايه واكسب بنط واسلك لك الواد التاني. الواد تحت ضرسي خلاص، يجيبوا التاني ياخدوه. وياك حيسيبوك يا حزينة. خلي خوفك لقلبك ابو ذكري. ماشي يا بنت عمي براحتك، خد الحباية دي هتخليكي شديدة. سيبها مطرح، دي أهم حباية فيهم، لازم تاخديها. هاخدها بعدين يا أبو ذكري. خلي بالك، لو مشيت وما خدتهاش هتموتي. لا، هاخدها لما تمشي. أنا ماشي يا بطرة. اللي في راسك ده إيه؟ حجر؟ أوعي وتعديها. ليه؟ طلعها من جيبه مش من العلبة، أنا شفته. من جيبه؟ حتى شوف اللي في العلبة هتلاقيها شكل تاني.